ما تاخذوش راي هذه البنديه. فرنسا راهي اعظم دولة، حاكمتها من هنا حتى للصين، ومعها الامريكان والحلف الاطلسي ينجموا يحاربوها. هذه الذراري كما قال الامام نهار الجمعه، ذبان هاجمين على وزين ما تعرف ليتوكس. دركا يحكموهم كيف الفيران، طيارات من الفوق وعسكر وطناد من تحت. فرنسا راهي امنا وهي اللي رباتنا واعطت لنا هذا الخير. لو كان ما فرنسا راهو الشر يقتل فينا. كونوا عاقلين، ما تتبعوش، ما تاخذوش راي هذا الغالطين. فرنسا راهي دولة قوية وعندها جيش وعسكر. ردوا بالكم، لو كان كاش ما يزيد يصير لهنا، العسكر راهم يجيو ويقعدوا هنا في الدواور ويعمل فيكم الشيء اللي يحبوه هما. وهو السيد المرابو يلقي عليكم بعض النصايح. وعلاش يا خاوتي خليتهم هذو البانديه يفسدوا علينا الحالة؟ كنا عايشين.